السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله كما كتشوفوا انتم شفتوا في البداية هذاك الحرير اللي وريتكم مبروم. دابا غادي نوريكم هذا الحرير اللي غادي نبرم معاكم. كما كتشوفوا عندي صابره، خديت لكم هذا اللون هذا باش يبان لكم مزيان في الحرير وفي البريم. هنا عندي اربعة الشعرات، انا غادي نبرم لكم غير ثلاثة لاننا في البريم كنحتاجوا غير ثلاثة. ها هي الفتله ديالنا فيها اربعة الشعرات، انا غادي نقص الشعرة لان خصنا غير ثلاثة. ها هما دابا ثلاثة الشعرات، ثلاثة الشعرات غنقادو هنايا، خصهم يكونوا مقادين من هنا. وغادي نجيو لهاد الفنيته اللي وريتكم، ها هي ركبتها هنايا، درت الراس من هنا وخليت الشائط من هنايا، الشايط الفنيته شايطه من هنا باش ندخلو من هاد الجهة ومن الجهتين. يعني غادي ناخذ الفتله ديالنا فيها ثلاثة الشعرات وغندخلوها من هنا ومن هنا، ها نتوما. وهنا ديروه قد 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 قد، ها نتوما كتشوفوا ثلاثة الشعرات هنا وثلاثة الشعرات هنايا. دابا هذا غادي نعقدوه بحال هكا، غندوروه على الاصبع ديالنا كما كتشوفوا، وغناخذوا هذا اللي هنا وغادي نبداو البريم من الفوق. نشوفوا راحة اليد هي هذه من الفوق لتحت، غادي نجرو من الفوق لتحت جوج مرات، ها واحد، يعني شوفوا معايا من هنا، ها جوج، شفتوا؟ دابا مني برمناه جوج مرات غنديرو حتى هو هنا باش جات النوبة ديال هذه حتى هي نديروها على جوج مرات كما قلت لكم من الفوق لتحت. ها نتوما كنحطوه هنا وكنجروه لتحت، ها واحد، غنحطوه الفوق وغنجروه لتحت، ها جوج. هما دابا برمناه على جوج. دابا غادي نشركوه هذا مع هذا، هذا مع هذا. شوفوا معايا دابا لاصقناهم، ها نتوما. دابا العكس، قبيلة بدينا نبرمو من هنا حتى لهنا جوج مرات، دابا غنبرمو من هنا حتى لهنا ثلاثة المرات، ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة. صافي، ها هو دابا هنا تبرم لينا. غنحيدو الفنيته ديالنا بحال هكا وغنجبدو واحد الجبيده، غادي غنديرو بحال هكا. صافي، مرة واحدة. ها هو كما كتشوفوا، ها هو مبروم تبرم مزيان. يعني غادي نحطو لكم حدا هذا اللي برمتو لكم قبيلة. شوفوا معايا، هذا حرير مبروم كما كتشوفوا. الحرير الا ما برمتوهش مزيان ما كتجيش الخدمة ديالكم متقونه نهائيا، كلشي على طريقه البريم. واحد البنت معنا هي اللي طلبات من عندي هذا الفيديو لانها عاودات الدرس ديال البريد شحال من مرة وهي كتعاود فيه، شحال من مرة وهي كتعاود فيه، وانا قلت ليها راه عندك الاشكال في البريم ما عرفتيش تبرمي. فطلبات مني قالت لي عافاك ديري لي فيديو باش نعرف هاد المرة نبرم ونخدم غرزه البريد مزيان. فهذا هو الفيديو ليك ولجميع الاخوات. بالتوفيق البنات، جميع البنات اللي باغيين يتدربوا، اللي ما فهمتش شي حاجة تخلي لي التعليق وغادي نجاوبها. وبلا ما نوصيكم البنات تفاعلوا مع المنشورات، جزاكم الله خيرا. فين ما كان شي منشور ديروا لي تعليقات و like و j'aime و partage، ما كرهتش علاش لا. وهذا الفيديو هذا غيتحط على اليوتيوب، يعني تابوناو عندي ف la chaîne وفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم كل اشعار. وراه عندي صفحة في الفيسبوك بنفس الاسم وفي الانستغرام كذلك، تابعوني على الصفحات. وشكرا لكم، بالتوفيق، اللهم يسر.